كان الصحابة رضي الله عنهم يتوسلون به في حياته، يعني بدعائه وشفاعته، هم بالذات يتوسلون بدعائه وشفاعته إلى الله عز وجل. فلهذا لما توفي صلى الله عليه وسلم تركوا ذلك، واستسقى عمر بالعباس، وقال عمر رضي الله عنه: اللهم إن كنا إذا أجدبنا نتوسل بنبينا فتسقينا، وإنا نتوسل بعم نبينا فأسقنا. ولو كان التوسل بذاته لتوسلوا به بعد وفاته عليه الصلاة والسلام، ولم يحتاج إلى العباس. فلما عزل عمر والصحابة إلى العباس ليدعو لهم دل على أن التوسل بالدعاء والشفاعة لا بالذوات. فالمسلمون اليوم يتوسلون إلى الله بالدعاء، يسألون الله ويدعونه أن يسقيهم وأن يرحمهم وأن يغفر لهم، لا بذات النبي صلى الله عليه وسلم ولا بغير ذات النبي. وإذا رأى المسلمون أن يدعو لهم فلان أو فلان لما فيه من الصلاح والخير وقالوا له تقدم فادعوا الله لنا، أو وجدوا من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم من هو معروف بالخير والفضل والعلم وطلبوا منه يدعو الله لهم، كله طيب، كما فعل عمر مع العباس. نعم.